يا رب يجعل يومكم مليان خير وسعادة. معاكم هناء من مطبخي لبيوتكم. هنعمل وصفة سهلة ولذيذة تفتح النفس وهتفرح القلب. هنعمل النهاردة فايش الأفران بطريقة سهلة وبسيطة، إن شاء الله تعجبكم. ولما تعجبكم ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتابعوا الوصفة إن شاء الله تنول إعجابكم. الطريقة سهلة خالص، مش محتاجة يعني شغل كتير. معانا هنا كوبايتين مية وظرف خميرة. كله هنحط المكونات اللي هي الجافة في المية، والطريقة ان شاء الله كلكم هتعرفوا تعملوها. هنا كوبايتين مية وحطينا ظرف الخميرة ومعلقتين سكر كبار، نص معلقة كركم كده هنحطهم مع بعض. وهنحط كمان حاجة مع الكركم، ما نزودش الكركم عشان ما يمررش. انا ما حرضتش احط معلقة، فهنحط بودرة الزعفران. البودرة دي هتلاقوها عند العطار. ومعانا كوباية الا ربع زيت. تمام كده، هو تديني معاكم واحدة واحدة. واهم حاجة ذرة برضو الملح هنحطها على الدقيق. ومعانا كمان هنحط نص معلقة بيكنج باودر. البيكنج باودر بيبقى فيه محسن. تمام، وانتوا لو مشيتوا على الطريقة ان شاء الله تعجبكم. دي زي نص معلقة كبيرة كده. تمام، احنا هنقلب بقى كل المكونات اللي احنا حطيناها، السكر مع الكركم مع الزيت كده، او نحاول ندوب السكر مع بعض كده. ماشي. وبعد كده بعد ما نقلبهم هنحطهم على الدقيق. طبعا الدقيق ده كيلو، حطينا عليه ذرة ملح وحطينا عليه البيكنج باودر. بصوا الطريقة ما فيهاش اي مشكلة. هنحط بقى كل اللي احنا دوبناه كده مع بعض على الدقيق، والمقادير كده مظبوطة 100%. ما تكتروش ولا تقللوا منها حاجة. مشوا على الطريقة ديت وهتشوفوا في النهاية انا ولا فصلت الفيديو ولا هفصل الفيديو ولا اي حاجة. هتشوفوا كده مش هنحتاج اي حاجة تانية. بصوا هنقلب كده لغاية ما نشرب كل السوائل. وبعد كده لازم بقى نشتغل بالايد. هنشتغل بايدينا بقى لغاية ما نلم المكونات كلها مع بعضها، وهتطلع عجينة طرية بتلزق بسيط في الايد. طبعا انا ايدي ديت يعني عشان بعجن بيها، لكن انا لو مسكتها بايدي التانية مش هتمسك فيها. بصوا اهي فصلت عن البولة اللي انا بعجن فيها. بصوا العجينة لينة وطرية وجميلة وريحتها حلوة قوي. تمام، بصوا نقعدوا نعجن فيها كده شوية. وبعد كده هنلمها ونحطها في البولة وهنخمرها. بس لازم تدعكوا فيها حلو علشان السوائل كلها تتشرب. بصوا العجينة طرية جدا. لما تلاقوها طرية كده ما تخافوش، هي لازم العجينة بتاعت الفايش تبقى طرية. هنلم بقى العجينة كده مع بعض، وهنحط عليها نقطة زيت من فوق الوش ونغطيها عشان تخمر. تمام كده، هنحضر بقى الصواني بتاعتنا ونسيبها بقى. لازم نغطيها بفوطة كده حلوة ونضيفة، ونركنها على جنب. وما تنسوش تكونوا في الوقت مولعين الفرن، لان لازم الفرن يكون سخن جدا. في المخبوزات لازم الفرن يتولع من قبلها. بصوا العجينة خمرت وتضاعف حجمها ازاي. بصوا حلوة قوي، شكل العجينة جميلة. طبعا وانتوا بتطلعوها تحاولوا تحافظوا على التخمير بتاعها، يعني ما تعجنوهاش تاني. خلاص مرحلة العجن خلصت. هنا نتعامل بقى مع العجين بالراحة علشان الخمر بتاعها ما يطلعش. ونحاول بقى الكيلو هنقسمه على 3. بصوا ويكونوا 3 متساويين ان شاء الله. بصوا ان شاء الله والله الطريقة دي هتعجبكم. اهي انا معاكم كده واحدة واحدة لغاية ما نخلص ان شاء الله الفيش. هتلاقوا ان هو بصراحة لانه بقى غالي جدا، لا ده بمكونات بسيطة من البيت زي ما انتوا شايفين. محتاجناش اي حاجة. كيلو دقيق، ممكن تعملوا نص كيلو برضو، كل واحد حسب امكانياته.
اهو هنفرد بقى الجزء اللي احنا اخدناه. بصوا التخمير باين هناك ازاي. هنفرد بقى الجزء دهوت كده هو. بصوا واحدة واحدة، مش العجينة بتجري، مش محتاجة مردنة، مش محتاجة بنشابة، مش محتاجة أي حاجة. العجينة كده بتتفرد ليه؟ عشان مشينا على الخطوات مظبوطة، عشان ريحنا العجينة، وعشان خمرناها حلو كمان. بصوا والمقادير كمان من يعني مظبوطة 100%. بصوا بقى نحاول بقى نلف العجينة رول. العجينة رول ده هو اللي بيعمل الفراغات في الفايش، وبيخلي كده حتة البقسماطة خفيفة وهشة، وتبقى كده مفرغة من جوه. بصوا ونحاول اهم حاجة عشان الرغيف نعملها كده زي الرغيف، اللي هو المتول الفينو، ونقفلها كويس على اساس ان هي ما تفتحش، ونحطها بقى في الصينية كده بالطول، ونعمل غيرها. هنعمل التلاتة بنفس الطريقة. الكيلو انا قطعته على 3، ممكن تقطعوه فيه، ممكن كمان تقطعوه على اقل من كده، ممكن تعملوا الاقراص ديت مدورة. كل واحد حسب اللي هو يريحكم انتوا اعملوه، واشتغلوا في العجين. ما تخافوش من العجين، يعني العجين حلو قوي، بيدي بركة للبيت كده هو، وريحة الخبيز بتبقى حلوة، يعني بيبقى يخلي البيت كده فيه بركة، وكل اللي يشم الريحة كده عايز ياكل من اللي احنا بنخبزه. بصوا هنا حطيت انا الرول التاني اهوت في الصينية. مش هينفع نحط تالت عشان هو التخمير بيبقى بالعرض. فكده حلوة قوي الصينية على الاتنين الرول اللي انا عملتهم، وتحاولوا تسووهم كده عشان يطلع الرغيف متساوي، عشان لما تيجوا بعد كده تقطعوه. هنحط بقى الحتة اللي هي الجزء اللي فاضل ده في صينية اصغر من دي، نغطي عليها كده هوت برضو بفوطة، ونسيبها تخمر تكمل تخميرها. انا الفيديو ما فصلتش فيه اي حاجة، عشان انا معاكم خطوة خطوة، عشان تعرفوا بالظبط احنا عملنا ايه، ولا الحكاية متعبة ولا فيها اي حاجة. هنعمل برضو الرول التاني بنفس الطريقة، فردناه وجينا هوت بنلفه. طريقة سهلة وبسيطة ما فيهاش أي مشكلة، ولا دهنا رخامه أي حاجة، لأن هو محطوط فيه كمية الإدام كفاية، يعني كمية الزيت اللي محطوطة فيه زي الفل. ولا حتى بندهن الصينية، لو حد خايف بالفرشة كده ممكن تدهنوا الصينية. واجي اهوت حطينا الرول التاني في الصينية، شكله حلو وجميل. هنغطيه برضو ونخمر التلاتة مع بعض. وبرضو احنا لازم نكونوا قبليها مولعين الفرن، لان المخبوزات بتحتاج نار عالية، يعني فرن عالي، ويكون سخن جدا. تمام. هنا هوت انتوا ممكن عايزين، في ناس ممكن تحط بيض عليه من فوق الوش، لا انا ما حطيتش بصراحة حاجة وكده. هو في ناس بتحط لبن كمان عليه، انا ما حطيتش حاجة، انا سبتها كده هوت. بصوا انتوا التخمير، بصوا اللون حلو قوي. كان ممكن تتساب اكتر من كده، بس انا حلو كده التسوية، علشان لسه هتدخل الفرن تاني. طبعا هي افضل حاجة ان احنا نسيبها لتاني يوم، لكن عشان انا بصور وكده هوت، فحسيبها يا دوبك ساعتين تريح شوية. بصوا هنا بعد ونغطيها، لازم اهم حاجة نغطيها. بصوا بقى لونهم رائع رائع، يتاكلوا كده حتى مش محتاجين يخشوا الفرن. طبعا انا هقطع كده بالسكينة زي ما انتوا شايفين. نعمل بقى نرصهم كلهم، نقطع كل الأرغفة اللي عندنا. بصوا المنظر بقى، بصوا التفريغات، بصوا التخمير. بقسماط ده ولا مش بقسماط؟ ايه رأيكم؟ وهشة وجميلة ريحتها بقى ولا أحلى. يا رب بقى الطريقة دي تعجبكم وتجربوها، وقولوا لي يا ريت رأيكم في الكومنتات ايه الأخبار، وتشتركوا في القناة. تمام. يعني بصوا انا وزعتها اهو على الصواني، وطبعا الفرن لازم يكون شغال، وهنحطهم كده في الفرن ونحمصهم. طبعا كلنا عارفين طريقة تحميص البقسماط وكده هو، يعني ولا حاجة بتدخل الفرن ولا بيتقلب يمين ولا شمال، هما بيخشوا الفرن ويطلعوا، بيبقى خلاص نشف. ونجسه لقيناه نشف وتحمص كده تمام، الدنيا زي الفل.
نسيبه بس يبرد شوية ويجي المنظر اهو، ولا ولعنا الشواية ولا ولعنا عليه اي حاجة. دخل في النص في الفرن في النص وقعد شوية واهو اتحمص زي ما انتوا شايفين، والصورة هي بتتكلم عن نفسها. يا رب الفيديو يعجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. احلى سقسقة مع كوباية الشاي. بصوا مقرمش ازاي. بصوا، وعملت لكم كمان كوباية شاي عشان تسقسقوا فيها. مش محتاجة، لما بتحط كده اتحطت بقى في كوباية الشاي ما اقولكوش دايبة دوبان، يعني مش ممكن، وطعمها حلو وريحتها جميلة. ويا رب يعجبكم الفيديو. مع السلامة.